بالنسبه عندنا الامتحان في فبراير مارش يهمني فيه ان انا اكون عارف افكار الاسئله اكتر من اهميته، اهم من حل السؤال نفسه. اول حاجه بيقول pure water boil at 100 degrees Celsius. What happened to water particles when water boils؟ طبعا في البويلنج يعني معنى كده انا هتكلم على الكاينيتيك ان البارتكلز جين انرجي، وقلنا البارتكلز جين انرجي ما اقولهاش الا في التمبريتشر بس، ما اقدرش اعرف كونسنتريشن ولا بريشر. وبعد كده هتبقى فارذر، لان من سوليد تو ليكويد او ليكويد تو جاز يبقى فارذر اهو. يبقى اول حاجه زي جين انرجي اند موف فارذر ابارت، يبقى نمبر A دي صح. بعد كده في نمبر 2 which method should be used to separate a mixture of two liquids؟ liquids مع بعض يبقى fraction distillation، وقلت ان انا ممكن يبقى liquid simple distillation لو كان immiscible liquids، لكن لو miscible liquids لازم تكون fraction distillation. يبقى ناخد هنا fraction distillation number D. lead to iodide is insoluble in water. تكير قوي لما يقول لك على حاجه soluble ولا insoluble، يعني في كتير يبص على حاجه يقول لك طب انا استفيد بيها ايه؟ لا هقول لك دلوقتي استفيد بيها ايه. lead to iodide is made by adding aqueous lead nitrate to aqueous potassium iodide. دي طريقه ايه؟ البريسبتيشن. عرفت منين؟ ما هو استخدم عندك هنا lead iodide ده اللي هو عايز يحضره، جابه منين؟ من aqueous واكويس، يعني two soluble salts ضافهم على بعض عشان يطلع واحد soluble والثاني insoluble، يبقى طريقه البريسبتيشن. يبقى دي اللي هنستخدم فيها ايه؟ هعمل فلتريشن. يبقى في معنى اصح بيقول لي بقى which piece of apparatus are needed to obtain solid lead iodide from 20 cm cube aqueous lead nitrate. طريقه البريسبتيشن. طريقه البريسبتيشن دي هيستخدم فيها ايه؟ هيستخدم فيها هنا البيكر هيحتاجه. طيب وعايز يعمل فلتريشن يبقى يستخدم هنا نمبر 4 وهيستخدم نمبر 5 لانه هنا قال 20 سنتيمتر كيوب، يبقى لازم حاجه يقيس بيها فوليوم. يبقى انا هاخد نمبر 1 وهاخد 4 وهاخد 5 اللي هي نمبر سي. يبقى انا كلمه انسلبل اللي قال لي عليها عرفت انها هعمل فلتريشن، ولما قال 20 استخدمت ميجرنج سلندر. بعد كده الكروماتوجرافي بولز chromatograph of substance S is shown. Some distance W, X, Y, Z are labeled in the diagram. How is RF value of substance S calculated؟ طبعا لما بقول بحسب ازاي RF value distance traveled by solid over distance traveled by solvent، فانا هنا الديستنس عندي اهي تعتبر الواي اهي over الاكس اللي هي المسافه كلها اللي هي من اول البيز لاين لحد السولفنت فرونت، يبقى باخد distance traveled by solid over distance traveled by solvent اللي هي y over x اللي هي نمبر C. بعد كده نمبر 5 which row describe isotopes of same element؟ وقلنا في الايسوتوبس تكير لما يقول هم ليه same element عشان عندهم same number of protons، لما يقول ليه عندهم same chemical properties عشان عندهم same number of electrons outer shell. طيب هنا بيسأل هم عندهم same element ليه؟ يبقى عشان عندهم same number of protons but different number of neutrons. Which row describes the structure of positive ion in sodium chloride؟ لما اجي اتكلم على الاتوم بيكون فيها البروتون is equal to electron. الاين بروتون not equal to electron، فان كان positive ion يبقى proton is more than electrons، وان كان negative ion يبقى الالكترون is more than proton. هو بيقول هنا positive ion يعني proton is more than electrons، فهنيجي هنا البروتونز 11 electrons 10 اللي هي ده هي نمبر بي. طبعا معايا بريدك تيبل عشان استخدم ال 11. Which statement about copper, diamond, and the silicon oxide is correct؟ فهنا لما بتكلم على الكبر والدايموند والسيليكون اوكسايد لازم افرق بين الثلاثه. انا في الكبر بتكلم على ميتال، في الدايموند والسيليكون اوكسايد الاثنين جوين كوفالنت بس ده element وده كومباوند. يبقى هنا لما هوصف دول بتكلم في الميتالز لما اجي اوصفها الاستراكشر بتاعها اللي هي بوزيتيف ايون سراوندد باي فري موفينج الكترونز. لكن بالنسبه للدايموند والسيليكون اوكسايدز طبعا عندنا الكربون الدايموند each carbon combined with 4 carbon atom in tetrahedral shape،
والسيليكون اوكسايد نفس الفكره each silicon combined with 4 oxygen and each oxygen combined with 2 silicon. ولما نيجي هنا نشوف الوصف بتاعهم مع بعض هنلاقي ان الستراكشر بتاع الكابر includes a lots of positive ions. بعد كده an oxide of nitrogen has the following composition by mass: النيتروجين 30.4 والاكسجين 69.6. It has relative molecular mass 92. What is the molecular formula of an oxide of nitrogen? طبعا في الاول هضطر احسب الامبيريكال وبعد كده هضطر احسب المولكيولر. ازاي؟ انا عندي النيتروجين اهو، هو قال ان موجود ب 30.4 والاكسجين قال ان الماس بتاعه 69.6. احسب على الام ار بتاع كل واحد. هنا ده اوفر 14 وهنا الاكسجين اوفر 16. احسبوا على الكالكوليتر وقولوا لي، ابعتوا لي في الشات. هنا 30.4 اوفر 14 بكام؟ و 69.6 اوفر 16 تطلع بكام؟ يبقى اول واحده ماشي طلعت 2.17 وبعد كده 4.35. تمام. هعمل بعد كده ديفيجن على اللويست فاليو، يبقى اقسم الاثنين على 2.17 و 2.17 هيطلع الريشيو 1 to 2. يبقى معناها ان واحد من ده واثنين من ده يعني NO2. طيب هحسب بقى الام ار بتاع ال NO2 ده الامبيريكال. احسب الام ار بتاعه 14 بلس 16 تايمز 2 اللي هو 32. يبقى كده 46. اخد بعد كده المولكيولر فورمولا ايكوال مولكيولر ماس اوفر امبيريكال ماس. يبقى كده ايكوال 2. يبقى اقوم عامل 2 ملتبلاي ال NO2 اللي انا مطلعها، يبقى N2O4. يبقى تطلع N2O4. بعد كده نمبر 9، وزي ما اتفقنا خلي نمبر 8 ونمبر 9 اللي هما الاثنين اللي عندك فيهم كالكوليشنز بصفه عامه نخليهم اخر حاجه. انا بحل معاكم دلوقتي بالترتيب، لكن في الامتحان يبقى خلوا الاثنين دول اخر حاجه. لو لقيته بيطلع معاك دايركت على طول اوكي، فيها افكار ولسه هتقف فيها شويه استسيبها للاخر. Calcium carbonate reacts with dilute hydrochloric acid according to the equation shown. جاب هنا الكالسيوم كربونات وهيدروكلوريك اسيد، يعني دي طريقه انا بستخدم طريقه الاكسس او neutralization. 10 gram of calcium carbonate is reacted with 100 centimeter cubed of 1 mole per decimeter cubed hydrochloric acid. The following statement are made. جاب بقى 1.2 decimeter cubed carbon dioxide formed و 5.6 of calcium chloride is formed. 4.8 of carbon dioxide is formed و no calcium carbonate is left when the reaction is completed. عشان احل اي سؤال زي ده وخليكم فاكرين اللي بقوله كويس، طريقه الاكسس. طريقه الاكسس دي فيها ايه؟ لازم ابقى فاهم كويس جدا في طريقه الاكسس حاجه معينه. ايه هي؟ ان انت كنت بتضيف اكسس من مين؟ من ميتال او ميتال اوكسايد او ميتال هيدروكسايد او ميتال كربونات. يعني ده اكسس ما تعتمدش عليه. وكنا بنضيف اكسس to make sure that all acid reacted. يبقى انا هستخدم المولز بتاع ده. ده الليميتد. طيب المولز جايب لي ايه؟ فوليوم كونسنتريشن، يبقى اخد الفوليوم ملتبلاي كونسنتريشن بس اخده اوفر 1000 علشان ده بالسنتيمتر كيوب يبقى يطلع 0.1. طب لما هنا ده ب 0.1 عرفنا منين ان هي اكسس؟ ده على طول معانا لما يكون جايب ميتال اوكسايد ميتال هيدروكسايد ميتال كربونات مع اسيد، دي طريقه النيوتراليزيشن كنا بنضيف ده باكسس، دي الميثود نفسها كانت كده. فعلى طول اي رياكشن زي ده اعتبر ده الاكسس واتعامل مع ده. طيب ده هنا 0.1 ده المولز بتاعت HCl. طيب معنى اصح ان انا لما اجي اقارن مع الكالسيوم كلورايد ومع الكربون دايوكسيد، هنا كان 2 مولز وهنا 1 مول وهنا 1 مول. يبقى 0.1 هطلع هنا 0.05 وهنا 0.05. طب ده جاز، يبقى لو جاي احسبه يعملوا ملتبلاي 24. نحسب كده 0.05 ملتبلاي باي 24 عشان نعرف الكربون دايوكسيد المفروض يبقى بكام. 1.2. اوكي ده ديسيمتر كيوب. احنا كده حسبنا بالنسبه لمين؟ للكربون دايوكسيد. طب لو جيت للكالسيوم كلورايد، هو جايب الكالسيوم كلورايد هنا ده كان جايبه ماشي بالديسيمتر كيوب، خلاص دي صح. كالسيوم كلورايد بالجرام
يبقى انا هاخد المول 0.05 ملتبلاي الام ار، السي اي ب 40 في البريدك تيبل، والسي ال ب 35.5، يعني الاثنين ب 71، يعني كده 111. اخد ال 0.05 ملتبلاي 111 تطلع بكام؟ 5.55، يعني كاني بقول approximation 5.6، يبقى دي برضو صح. يبقى هنا نمبر 1 صح ونمبر 2 عندي صح، الاثنين دول يعتبروا عندي صح. انا خدت الاثنين كريشيو للمولز وبعد كده حسبت ده بالجرام زي ما عاوز، وعشان ده جاز ات ار تي بي حسبنا له ملتبلاي 24. فكده يبقى عندي 1 و 2 الاثنين دول موجودين صح. يبقى هناخد نمبر 8. بعد كده نمبر 10. Which substance is not produced during electrolysis of concentrated aqueous sodium chloride؟ ورجاء شخصي لما يجي لي اي حاجه الكتروسز لازم افككها بنفسي الاول وبعدين احلها. يعني بغض النظر هو طالب ايه، هو دلوقتي بيقول concentrated aqueous sodium chloride، aqueous sodium chloride اللي هو NaCl aqueous HOH، ده اكتيف ميتال، فالان اي كانت بتاخد الاو اتش، يبقى يطلع عندي الهيدروجين والكلورين والصوديوم هيدروكسيد. يبقى عندي هو بيقول بقى مين اللي مش هيطلع؟ طب الهيدروجين يطلع والكلورين ماشي والصوديوم هيدروكسيد يبقى اللي مش هيطلع عندي هنا مين؟ ده اللي هو الصوديوم. بعد كده نمبر 11. aqueous copper sulfate. جاي في aqueous copper sulfate is electrolyzed using copper electrodes. What are the ionic half equations for the reaction that occur at each electrodes؟ كتير بيبص للسؤال ده على انه copper sulfate، يعني في كتير بيحل السؤال ده بطريقه غلط جدا، يقول لك aqueous copper sulfate تمام، يبقى ZN سوري بالكبر من الزنك CuSO4، بيعمل كده ويقول لك هنا H2O، يبقى ده اللي ياخد ده السلفوريك اسيد ويفضل معايا الCu والO. وهكتب هنا الايكويشنز بقى بتاعت ده وده، يقول لك خلاص هكتب الCu 2 positive plus 2 electrons gives Cu، والO حافظينها 4OH negative minus 4 electrons gives 2H2O plus O2. هنا غلط، ما ينفعش هنا علشان كلمة واحدة. ايه هي؟ using copper electrodes. تفرق؟ ده كده بقت بيوريفيكيشن. ما ينفعش في بيبر 2 ابدا تقول انا ما خدتش بالي من كلمه كذا. انا بقول لكم اهو وجهه نظري، اكتر ورقه تخلي بالك منها هي بيبر 2. لو في اعتقادك الشخصي ان بيبر 2 سهله اعرف انك هتخش تحل فيها وحش. بيبر 2 اكتر واحده استعد ليها، كلها فوازير، الكلمه بتفرق. فهنا كبر الكتروز، يعني انا لو ما كانش قال كبر الكتروز كانت دي صح. طب لما قال هنا يوزنج كبر الكتروز، ليه؟ في الطريقه دي كان بيستخدم ايه؟ جرافايت الكترودز، انرت الكترودز. ما احنا قلنا الانرت الكترودز يا اما بلاتينم يا اما جرافايت. طب هنا بنستخدم كبر الكترودز، فكبر الكترودز يعني سيادتك دي بقت البيوريفيكيشن، هنا كبر وهنا كبر، سواء كان بيور وامبيور، وكان تحت اكوس كبر سلفيت، فكان بيطلع ايه؟ كان بيحصل هنا عند الانود اوكسيديشن وعند الكاثود ريدكشن، يعني السيو تتحول لسيو بوزيتيف 2 بلس 2 الكترونز عند الانود، وعند الكاثود العكس، السيو بوزيتيف 2 تاخد ال 2 الكترونز وتبقى السيو. يعني في نمبر 11 هنا هختار ايه؟ هختار نمبر ايه ده؟ اهي. طب لو كان ما كانش كابر الكترودز وكانت انرت الكترودز، في حاله ان بيتكلم على انرت الكترودز كنت خد بقى عندك براحتك بقى اللي هي ال 4 او اتش نيجاتيف في وقت زي ده، واخد هنا الناحيه الثانيه السي يو، كانت تبقى دي اللي صح. ده في حاله انرت الكترودز، يعني كلمه واحده غيرت اللي انا بقوله كله. علشان كده انت ساعات مشكله معاك كبيره قوي تحل سؤال في امتحان وتروح للسؤال الثاني بعد كده في امتحان ثاني تقول لا ده نفس السؤال من غير ما تكمله، ولو جيت تبص في الماركتنج سكيم هتلاقي ده كان حاجه وده كان حاجه. السبب في ايه؟ كلمه معينه تفرق الرياكشن كله. طيب بعد كده نمبر 12. fuel 10 gram of ammonium nitrate is added to water at 25 degrees Celsius and the mixture stirs the ammonium nitrate dissolved in after minutes 1 minute the temperature of solution is 10. which word describe this change؟ طبعا في حاجه عايز اتفق عليها، ان لما يكون التمبريتشر رايزز يبقى exothermic،
temperature falls down يبقى ده endothermic. فهو كان جايب ان كان 25 واصبحت 10 فمعنى كده ان عملت falls down يبقى endothermic. بعد كده بيقول hydrogen reacts with chlorine according to the following equation. H2 plus Cl2 gives to HCl. بقول the reaction is exothermic. برضه الكي وورد بتاعتي اللي هحل بيها دلوقتي ان قال الرياكشن exothermic. طيب هتفيدني في حاجه؟ هو هتفرق في ايه؟ في البوند انرجي. في الاكزوثيرميك معناها ان البوند فورمت is more than bond broken. لكن لو كان بيقول اندوثيرميك كنت اقول البروكن اكبر من الفورمت. فلما اجي ابص عندي هنا الانرجي absorbed، كلمه energy absorbed for bond broken اهي is less than the energy released in bond making. يبقى هنا نمبر بي دي هي صح. طيب في حاجه ثانيه، سؤال ثاني لو كان بيسال على الاماونت اوف انرجي مش البوند انرجي، في فرق بين البوند انرجي والاماونت اوف انرجي. ففي الاندوثيرميك وانا برسمه المفروض بنرسمه كده، هنا الرياكتنت وهنا البرودكت، فبيكون الانرجي في البرودكت higher than a reactant. ده في الاندوثيرميك. وفي الاكزوثيرميك كنا بنرسمه كده، هنا الرياكتنت وهنا البرودكت، فكان الانرجي بتاعت الرياكتنت اكبر من الانرجي بتاعت البرودكت. يعني هنا البرودكت هي اللي اعلى من الرياكتنت، هنا الرياكتنت اعلى من البرودكت. لما بيسال في الاماونت اوف انرجي، لكن لما يسال بالبوند فورمد والبوند بروكن لا، الوضع مختلف. في البوند فورمد is more than bond broken في الاكزو، والبوند بروكن is more than bond formed في الان. Number 14. بيسأل هنا على الهيدروجين وبيقول hydrogen oxygen fuel cells can be used to power cars. Platinum is used as a catalyst. The amount of energy produced per gram is shown for 3 fuels. وجاب هنا الهيدروجين والميثين والبترول والenergy produced from each one. Which statement is correct and an advantage of hydrogen oxygen fuel cell. طبعا الادفانتج ان احنا بنستخدم الهيدروجين ايه؟ ان ده يعتبر كلين سورس. ليه؟ لانه بيطلع الاونلي برودكت از ووتر، يعني اللي هي نمبر دي. ده من المميزات بتاعته الاونلي برودكت از ووتر، لان الهيدروجين مع الاكسجين هيطلع ووتر، يعتبر كلين سورس اوف انرجي. وطبعا عندنا بالنسبه لليورانيوم ده الفيول اللي ما بيحصلوش اوكسيديشن doesn't require oxygen بالنسبه لليورانيوم. 235 source of energy but doesn't require oxygen. ده radioactive.